بسم الله الرحمن الرحيم. طلبة الصف الأول الثانوي، معكم في هذا الفيديو نكمل شرح Unit 3 Improving Lives Lessons 1 and 2 Past Simple and Present Perfect. في الجزئية دي هنتكلم على الفرق ما بين الباست سيمبل and present perfect، الماضي البسيط والمضارع التام. وطبعا الماضي البسيط سبق شرحه قبل كده في فيديو سابق في الوحدة الأولى والثانية. تعليقا عليه هنقول أن الماضي البسيط يتكون من التصريف الثاني للفعل، the second conjugation of the verb، التصريف الثاني للفعل. الجملة المستخدم فيها الماضي البسيط، وده اللي يلزمني وأنا بشرح زمن المضارع التام. الجملة المستخدم فيها الماضي البسيط جملة ليس لها علاقة بالحاضر. الماضي البسيط هو زمن يتحدث عن ما وقع وانتهى واكتمل من الأحداث. وقع، اكتمل، انتهى من الأحداث، ليس له علاقة بالحاضر. الماضي البسيط ليس له علاقة بالحاضر، ونوضح الكلام ده في سياق شرح المضارع التام أثناء الشرح. هنا بقى الفيديو ده هيكون مخصص بالكامل لشرح المضارع التام، وفي الأخير ممكن أو في أثناء الفيديو نشير إلى بعض الاختلافات ما بين الماضي البسيط والمضارع التام. فالمضارع التام has the form of، المضارع التام اللي هو البريزنت بيرفكت اما نتكلم عنه كفورم، شكله او التركيبه بتاعته، التكوين have has بلس past participle، بيتكون من have وهاز والتصريف الثالث للفعل. have، كلمه have بتاخد الجمع واي، اقول I have، they have، we have، you have، وكمل جملتي they have already watered the plants. they have already watered the plants. أما كلمة has فبتاخد المفرد الغائب كله، he وشي وإت. طبعا لا يخفى عليك أن الاسم الظاهر معي، أشيل هي وأحط أحمد، أقول he has وأحمد has، she has وهبة has، it has وذا cat has or the sun has. فقال لي هي وشي وإت بتاخد has وتصريف ثالث بعدها. he has prepared the bag since 5 o'clock. كده بالنسبة لتكوين الزمن. طبعا زيه زي أي زمن في تكوينه فعل مساعد سهل جدا في استفهامه ونفيه. فالنفي بيكون بوضع كلمة not بعد الفعل المساعد، فتلاقي have وhas تتحول إلى haven't وhasn't. فقال لي he hasn't cleaned his room yet. My parents haven't watched the film yet. لم يشاهدوا التلفاز أو الفيلم إلى الآن. يبقى haven't watched، hasn't cleaned، ده بالنسبة للنفي. بالنسبة للانتروجاتيف الاستفهام، لو أنا عايز أسأل سؤال yes no خلاص هقدم have وهاز. أسألك has دينا finished her homework yet؟ have you played the game؟ طب لو بسألك بأداة استفهام هقول لك where have you و where has he، وبكمل جملتي عادي. فهقول where have you been، أين كنت؟ where have you been، أين كنت؟ فالاستفهام بال WH question بيكون بتقديم have وهاز وتأخير الفاعل ثم تصريف ثالث للفعل، وأستعمل أداة الاستفهام قبل have وهاز وبكمل جملتي عادي where have you been. بالنسبة للباسف برضو سهل مش صعب، لأنك بتقدم في حالة الباسف بتقدم المفعول به وبتستخدم بعدها have وهاز been. فبقدم المفعول به وليكن for example she has cleaned the room. she has cleaned the room. she ده الفاعل، has cleaned verb phrase على بعضه، فعل مساعد وفعل أصلي اسمه verb phrase، عبارة فعلية. the room المفعول به، ببدأ ب the room. the room has. ما تقوليش بقى أنا خدت هاز اللي تحت دي عشان في هاز فوق بعد شي، لا، أنا خدت هاز لأن كلمة the room مفرد. فلو فرضنا قلنا she has cleaned the rooms وحطيت كلمة the room في صيغة الجمع،
هبدأ الجملة وهقول the rooms have been cleaned. إذا has ملهاش علاقة بالمثال الأول، أنا بحط has من جديد بناء على المفعول به اللي حل في أول الكلام. أصبح الخطوات عندي المفعول have و has been ثم تصريف ثالث للفعل. أنا عايز أشوف زمن المضارع التام بستخدمه في إيه، لأن الزمن ده بيعمل مشكلة لناس كتير وساعات بيشتبك مع زمن المضارع مع زمن الماضي البسيط. فهو مضارع من جهة وتام من جهة أخرى. يعني لما تيجي تبص له في كلامه فأنت بتقول لي مضارع، ومنين بتقول لي مضارع ومنين بتقول لي تام؟ يبقى إذا عايزين نشوف إيه تفاصيله. فنمبر 1 في اليوسج بتاعت المضارع التام present perfect قال لي يعبر عن حدث بدأ في الماضي وما زال مستمرا. هو بدأ في الماضي لم ينتهي إلى الآن، لا زال مستمرا إلى الآن. فبقول for example he has studied foreign languages, he wants to work as a translator. He has studied foreign languages, he wants to work as a translator. I have lived in Kenya for 10 years. يعني ايه جملة بقى I have lived in Kenya for 10 years؟ ان I am still living there، انا لازلت الى الان احيا هناك. فالاستخدام الاول قال لي حدث بدأ في الماضي. الحدث ده بدأ امتى؟ الراجل في المثال الاول بيقول لك he has studied foreign languages، معناها انه بدأ دراسة المواد الأجنبية أو اللغات الأجنبية، بدأ دراسة من مدة طويلة، من سنة ومن 2. ما هي الدراسة بتستغرق سنة و2 و3 و4. فالراجل ده بدأ دراسة من سنة و2 و3 و4 ولا زال. وخد بالك اللي اتأكدت ان هو لا زال من استخدامه للمضارع التام، لانه لو كان انتهى من الدراسة كان هيلجأ الى زمن الماضي البسيط، لكنه لجأ الى المضارع التام عشان يقول لي ان الحدث لا زال مستمرا، فالدراسة لا تزال مستمرة. I have lived in قنا، أعيش في قنا منذ 10 سنوات، وأنت لازلت تعيش في قنا إلى الآن، لأنك لو تركت قنا واتنقلت إلى بلد آخر هتقول لي I lived in قنا for 10 years. هنا for 10 years مدة مفتوحة مع المضارع التام، يعني مدة 10 سنوات وهي قبل للزيادة يبقوا 11 يبقوا 20. إنما لما أقول I lived in قنا for 10 years فهي مدة مكتملة البداية والنهاية محددة، ما ينفعش تزود فيها ولا سنتي، ما ينفعش تزود فيها ولا ثانية. فالراجل بيقول لك أنا عشت في قنا 10 سنوات واستعمل الماضي البسيط. استعماله للماضي البسيط يعني أنه حدث اكتمل وانتهى والمدة ثبتت على هذا، ما تقدرش تزود عليها سنتي. فالمدة مع فور، المدة بعد فور مع الماضي البسيط مدة ثابتة الأركان، مدة ثابتة البداية والنهاية، ما تقدرش تزود فيها. إنما هي مفتوحة مع كلمة مع المضارع التام 14 years، ممكن يبقى 4 11 4 12. I have lived there since I was a child. زينا كده وزي كل الناس، عايش في قريتي اللي أنا عايش فيها منذ أن ولدت. سنك كام؟ سنك 20 25 30 40، أنت لازلت تعيش في نفس القرية منذ أن ولدت إلى الآن. I have lived there since I was a child. عايش هناك منذ أن كان طفلا ولا يزال إلى الآن. طيب لو انتقل لمكان تاني ما يقدرش يستعمل المضارع التام لأن تبقى المدة اكتملت وانتهت، وده الاستخدام الأول. نمبر 2 بيقول لي يعبر المضارع التام عن أحداث تمت حديثا أو انتهت منذ فترة وجيزة. تلاقي مثلا لسه الحدث مكتمل حالا. ده هنا بقى في الاستخدام ده المضارع التام له علاقة بالمضارع المستمر وليس بالماضي البسيط. في المثال الأول أو في الاستخدام الأول كان له علاقة بالماضي البسيط. هناك حدث في الاستخدام الأول قلنا حدث اكتمل وانتهى ولم يعد له علاقة بالحاضر. لا، بالنسبة للماضي المضارع التام حدث بدأ وما زال مستمرا، كده بقى ايه العلاقة بالماضي البسيط. هنا في المثال الثاني له علاقة بالمضارع المستمر. اما اقول لك I have just finished reading ديفيد كوبرفيلد، لسه مخلص قراءة ديفيد كوبرفيلد حالا، معنى ذلك ان انا كنت من لحظات لا زلت اقرأ فيها. I am still reading لا زلت كنت اقرأ. فالحدث او المضارع التام في هذا الاستخدام حدث اكتمل منذ لحظات وهو كان مستمرا
منذ لحظات. فانت وانت بتلعب كرة في الملعب بتقول I am playing football now. I am playing football now. بمجرد ما تنتهي من اللعب هتقول I have just played football. لسه منتهي حالا من لعب كرة القدم ومنتهي منه حالا، كنت مستمر من لحظات. معناها I finished it a short time ago. ففي المثال ده يا جماعة الراجل بيقول أنه حدث اكتمل منذ لحظات. حدث اكتمل وتم في الماضي منذ لحظات بسيطة جدا. وانت قاعد تكتب الخطاب بتقول I am writing a letter to my friend أحمد. I am writing a letter to my friend أحمد. أنا بكتب الخطاب. مدة الخطاب مثلا اللي هم ال10 سطور هياخدوا مني 10 دقايق وأنا بكتب. أثناء الكتابة بقول I am writing a letter to my friend أحمد. بمجرد ما انتهيت وحطيت آخر نقطة في آخر سطر وسبت القلم قلت I have just written a letter to my friend أحمد. فهنا نعتبر أن المضارع التام هو الخطوة التي تلي أو الدرجة التي تلي المضارع المستمر مباشرة. أحداث اكتملت وانتهت منذ لحظات. في الاستخدام التالي بيقول لي يعبر المضارع التام عن أحداث لم تحدث ولكن من المحتمل حدوثها في الوقت القريب. فأنت واحد بيقول I haven't، أو هنقول أحمد hasn't visited Paris yet. أحمد لم يزر باريس إلى الآن. لكن لما يستعمل هذه التركيبة وهي not yet معناها أنه يعني عنده رغبة أو قد يحدث هذا الأمر قريبا، يعني محتمل حدوثه قريبا. فالراجل بيقول إيمان has never seen a film in the cinema. إيمان has never، تمام، لم ترى فيلما على الإطلاق في السينما. فلو استعملت في المثال الأولاني not yet معناها أنه عنده أمل أن هذا الشيء يحدث، لكن استعمالك لنيفر يعني أنك لا تتوقع حدوث هذا الشيء. فالمضارع التام يستخدم مع أحداث لم تحدث أصلا ولكن من المحتمل حدوثها أو من المحتمل عدم حدوثها، لأن استخدام نيفر يعني عدم توقع حدوث الفعل قريبا. المضارع التام أيضا يستخدم للسؤال والإجابة عن خبرة شخص وتجربة سابقة. فأنا لما أجي أقول لك have you ever been to Greece، بسألك هل أنت رحت جريس ولو مرة واحدة؟ مش شرط إن أنت تكون بتروحها كل يوم. have you ever been to Greece؟ فأنت بتقول لي no I have never been to Greece. فالسؤال عن الخبرة مقصود به هل فعلت هذا الأمر، هل جربت هذا الأمر ولو مرة واحدة في حياتك. فالسؤال عن الخبرة بيكون بإيفر والإجابة عنه بتكون بنيفر في حالة النفي. والمقصود به السؤال عن الخبرة هل قمت به ولو مرة واحدة فقط، ده معنى السؤال. فأنت لما بتقول no I have never been there فأنت معنى ذلك إن أنت ما رحتش المكان ده ولا مرة، فأنت نفيت الفعل من جذوره. حدث لم يحدث على الإطلاق في حياة الإنسان ولا مرة واحدة، وده معنى الاستخدام المضارع التام في هذه الحالة. السؤال عن الخبرة بيكون بإيفر في الاستفهام ونيفر عند الإجابة المنفية. بيقول لي كمان يعبر عن حدوث أو يعبر عن حدث تم في الماضي دون تحديد وقت وقوعه. فأنت أي فعل في الماضي يحدث وأنت ما حددتلوش وقت وقوع هتستخدمه في الماضي، فتستخدمه في المضارع التام. حدث يحدث في الماضي دون تحديد وقت وقوعه يبقى استعمله في المضارع التام. لكن لو حددت وقت الوقوع فيجب أن يكون في الماضي البسيط. فبيقول لي she has polished her shoes. ما قالش عمل الكلام ده امتى، هو ما قالش في المثال هي عملته امتى، قال لي she has polished her shoes، لمعت الحذاء وخلاص. انما لما يجي يقول لي انها عملت كده تحديدا امبارح قال لي she polished her shoes yesterday. فده فرق برضو بين المضارع التام والماضي البسيط. فالماضي البسيط يجب أن يذكر معه وقت وقوع الفعل، تحديدا. أما المضارع التام فلا يذكر معه وقت وقوع الفعل. وإذا ذكر مع المضارع التام ما يبدو أنه وقت وقوع الفعل فبيذكر في فترات غير مكتملة. فلما أقول لك I have washed my face this morning، غسلت وجهي هذا الصباح، أقول الجملة دي والصباح لا زال قائم. يعني مثلا فترة الصباح عندنا بتبدأ من 7 لحد الساعة مثلا 11:30 12.
اقول الجملة دي في الفترة دي. I have washed my face this morning، معنى ذلك ان this morning لا زالت مفتوحة، لم تكتمل الى الان فترة هذا الصباح. لكن لو قلت I washed my face this morning، اقول الجملة دي بقى بعد ما انتهى الصباح، انا بقيت في بعد الظهر دلوقتي او في فترة الظهيرة وما بعدها. يبقى this morning بالنسبة لي كأنها yesterday، مدة مكتملة ومنتهية، فالماضي البسيط هو المستخدم في هذه الحالة. فالمضارع التام يستخدم مع أو لا يذكر معه على الإطلاق وقت وقوع الفعل، وإذا ذكر معه فترات فتكون فترات مفتوحة غير مكتملة. أما الماضي البسيط فيذكر معه تحديدا وقت وقوع الفعل في الماضي. وده الفرق بين المثالين. she has polished her shoes she polished her shoes yesterday. بيقول لي عند وجود دليل واضح في الحاضر للحدث الذي تم في الماضي. يبقى حدث وقع في الماضي وامتد أثره، ده معناه كده. حدث وقع في الماضي، وقع وانتهى واكتمل، لكنه حدث ممتد الأثر. زي ما يكون واحد مثلا زرع شجرة قدام البيت وهو عنده مثلا 10 سنين، والشجرة موجودة بعد 20 سنة، يقوم يقول لي I have planted a tree، أنا زرعت شجرة، والشجرة لا تزال قائمة على وصولها قدام الناس كلها وخضرة وجميلة. فالراجل بيقول لي هنا في المثال ده إيه للتوضيح؟ بيقول Oh you have cleaned your room it looks so wonderful. You have cleaned ليه؟ بيقول له you have cleaned، ما ممكن تكون مثلا نظفت الحجرة دي من يوم أو من 2، لكنه اكتشف أن أثر النظافة لا زال قائم إلى الآن. It looks so wonderful. فكل حدث وقع في الماضي وانتهى لكن امتد أثره إلى الوقت الحاضر يعبر عنه بالمضارع التام. حدث منتهي في الماضي لكنه ممتد الأثر إلى المضارع. والمثال قدامه هوت You have cleaned your room، لقد نظفت حجرتك، لقد نظفت حجرتك ولا زالت نظيفة. حدث قديم لكنه ممتد الأثر إلى الوقت الحاضر. المضارع التام يستخدم مع كلمات زي كلمة since، كلمة already، كلمة up till now، مع for، just، ever، مع lately، مع yet، never، مع recently، مع so far. طبعا كلمة for اللي بيأتي بعدها المدة الزمنية التي استغرقها الحدث، وهي مع المضارع التام زي ما قلت قبل كده for والمدة الزمنية for 2 years قابلة للزيادة، قابلة انها تكون 3 و4. اما مع since فيذكر البداية فقط. تمام، عشان كده هو قال لي since يأتي بعدها بمعنى منذ، قال لي يأتي بعدها نقطة بداية الحدث، تاريخ محدد. أما for فهي المدة التي استغرقها الحدث، وأنا قلت وبأكد تاني أن المدة بعد for مع المضارع التام مدة مفتوحة قابلة للزيادة. عشان كده قال لي إن since يأتي بعدها since 7 o'clock، since 1991 1992 2000 since yesterday، since last night، since last week، since April، since Friday، since then، since spring، since his arrival. ادي نقطة البداية وصوله. اما كلمة for فهتلاحظ دايما بيجي معاها اعداد، لان بيجي معاها ايه؟ مدة محددة، 2 hours، 5 years، a day، 1 day، the last night، the last week، for 2 months، for 5 years، 5 days، for ages، for a long time، for a short time، for a season. من السيزون معروف مدته 3 شهور. اما اقول لك for a season كأني بقول لك for 3 months، 4 years، for a while، كلها مع for. فمديني بعد كده امثله على هذا الكلام. I have started to study English since 1995 أو for 25 years. الراجل بدأ يدرس اللغة الإنجليزية منذ 1925 أو 1995 أو منذ 25 سنة زي ما ذكر في for. طبعا معناها ان يقول I have started to study معناها ان هو بدأ فقط في الماضي. تمام. She has been taught
She has been taught how to swim since last year. She has been taught بتعلم منذ since last year من السنة اللي فاتت. For the last year أو for a year لمدة عام. كده الحدث اللي هي أو تعليمها للسباحة، إن في شخص بيعلمها السباحة، استمر لمدة عام كامل for a year or for the last year أو since last year فقط، والحدث ده لم ينتهي على فكرة وما زال. My brother أسامة has worked in tourism since his graduation. وما زال. عرفتوا منين إنه ما زال؟ استخدامك لهاز worked. كلمة ever في الأسئلة عن خبرات سابقة قلناها قبل كده، وممكن تأتي في صيغة بعد صيغة التفضيل. أما أقول لك have you ever been to the zoo؟ سؤال عن الخبرة. هنا is the most beautiful girl I have ever met. ever في السؤال عن الخبرة، وever بعد صفة التفضيل العليا في مثال I have ever met. كلمة never تستخدم في الجملة التي تعطي معنى النفي المطلق بدون وجود not. معناها انه ما حصلش ابدا ابدا ابدا. No I have never been to a European country معناها انه ما حصلش ابدا، بنفيه من جذوره. he has never been to the pyramids برضه ما حصلش ابدا ومش منتظر انه يحصل، لان النفي بنيفر معناها انه ما حصلش ومش منتظر ومش محتمل ومش متوقع انه يحصل كمان. كلمة already، اللي كلمة already تستخدم في الأسئلة للتعجب وللتأكد من تمام الفعل، وتستخدم أيضا في الجملة المثبتة. يبقى كلمة already تستخدم استخدامين اتنين. تستخدم مع الأسئلة في حالة التعجب. كلمة already تستخدم في الأسئلة أما أكون عايز أسأل سؤال للتعجب أو للتأكد من تمام الفعل، هل حصل بالفعل الكلام ده؟ والجملة المثبتة لما بيسألني بيقول لي إيه؟ بيقول له have you already written to John؟ أنت كتبت خطاب لجون؟ يعني عايز يتأكد من الفعل أو بيتعجب من الموضوع فعلا يعني. have you already written to John؟ و have you finished doing the exercise already؟ how fast؟ have you finished doing the exercise already؟ how fast؟ بيستعجب يعني، معقول انت خلصته بالسرعه ديت؟ ده انت سريع قوي. how fast؟ he has already had dinner. وكلمه already كمان للتوضيح ممكن تاتي في نهايه الجمله. he has had dinner already، لان لها المكانين الاثنين بين have وهاز والتصريف الثالث، وقد تاتي في نهايه الجمله. بيقول لي كمان كلمه yet في نهايه الأسئلة والجمل المنفية. بيقول لي has مروة arranged for her journey yet؟ نهى hasn't phoned her relatives to invite them yet. فكلمة yet تأتي بعد نقطة تبقى not yet في الجمل المنفية، وكلمة yet تأتي في نهاية الجمل الاستفهامية. بيقول لي عند النفي باستخدام يت للتعبير عن نفي حدوث الفعل حتى الآن مع توقع حدوثه لاحقا. دي معلومة قلتها هناك في بداية الفيديو. استخدام يت يعني أننا الفعل ما حدث أو الفعل لم يحدث إلى الآن، لكن هناك توقع لحدوث الفعل. I haven't eaten at the new restaurant yet، لكن I expect to do it later. أما إذا نفيت بنيفر فهنا نفي حدوث الفعل مع عدم توقع حدوثه. I have never eaten at a Chinese restaurant. I don't expect to do it later. كلمة recently و lately تأتي بعد have وهاز، أو بين have وهاز والتصريف الثالث، وقد تأتي في نهاية الجملة على فكرة. وفي حالة الإثبات تأتي في حالة الإثبات والنفي والسؤال. تمام، في حالة الإثبات ونفي وسؤال، ويكونان في نهاية الجملة، ولكن غالبا ما تستخدم lately في حالة النفي. فهنجيبهم الاثنين مع بعض كده. في حالة الإثبات he has sent me a letter lately recently، وممكن تستخدم lately و recently بعد have و has. have you heard from Tom lately recently؟ إنما جه في حالة النفي قال لي I haven't seen him lately، وقال لي ممكن تبقى recently ولكن الأفضل والغالب استخدام lately. كلمة up till now وكلمة so far تستخدم في حالة الإثبات والنفي،
وتأتي في نهاية الجملة. I have sent him 3 letters so far حتى الآن. Everything is going well. We haven't had any problems so far. جملة منفية هي. Haven't had any problems so far. كذلك I have met a lot of people up till now. صادفت أو قابلت كثير من الناس إلى الآن. بالنسبة لي إجابات on page صفحة 140 141 142 142 143 44 45 46. ما تنسوش زيارة موقعنا على الفيسبوك، موقع محمد طايل التعليمي لدروس اللغة الإنجليزية الإعدادية، الموقع التعليمي الحديث محمد طايل لدروس اللغة الإنجليزية للمرحلة الثانوية، موقع الشعر العربي على الفيسبوك لنشر فيديوهات وأشعار خاصة بصاحب الموقع، قناتنا على اليوتيوب قناة محمد طايل لنشر فيديوهات دروس اللغة الإنجليزية للمرحلة الإعدادية والثانوية، وقناة محمد أبو الفتوح على اليوتيوب لنشر أشعار خاصة بصاحب القناة. لو عجبك الفيديو لايك، شير، سبسكرايب. Thanks.